السلام عليكم. في هذا الفيديو غنهضروا على ريبريزونطاسيون ماتريسيال ديال لي زابليكاسيون لينيير. قبل ما ندخلوا الديمونستراسيونات والفورماليزم ديالها غادي نديروا اون بيتيت اكزومبل اللي كنشوفوه بزاف، شفناه في الميكانيك وشفناه في شحال من حاجه، اللي هو الروتاسيون. فعندنا هنايا واحد لا باز اي و جي اللي هو لا باز ديال ار 2 فيكت اي جي، وعندنا واحد الفيكتور اكس اللي كنديروا ليها واحد الروتاسيون بواحد الزاويه تيتا اللي كتعطينا بالتالي اف ديال اكس. كيفاش ممكن نعبروا على هاد اف ديال اكس بواحد التعبير ماتريسيال اللي مكتوب على داك الفورم تاع دوك جوج تاع لي براكيت في وسطهم دوك لي نومبر هكذا. بكل بساطه خصنا بعدا نكتبوا اكس en fonction ديال اي و جي، ensemble ديريكت ديال اي و جي، ensemble ديكومبوزيسيون ديال اي و جي، واش شي مصطلحات كلهم. ف اكس كتكتب هي هاد النومبر هنايا نسميوه الفا وهذا نسميوه بيتا، ف اكس هي الفا اي بلس بيتا جي. هادشي فاش شفنا كيفاش ملي كيجي في الشابتر الاولى ديال لي سباس فيكتوريال. فإلا بينا ليماج ديال اكس هي هادي، اف ديال اكس كتساوي اف ديال الفا اي بلس بيتا جي بكل بساطه، حيت اكس هي هادي. فعندنا اكس اون ابليكاسيون لينيير، ممكن نخدموا الشروط اللي شفناهم في داك الفيديو الاول. ملي كنقول عندنا اف تاع اكس بلس ايكغيك هي اف تاع اكس بلس اف تاع ايكغيك، نخدموا هنا. اذا ناخذوا هذه هي اكس مثلا وهذه هي ايكغيك، ولا ناخذوا هذه هي زد وهذه هي ايكغيك باش ما تدخلش لنا مع اكس. فكتساوي هي اف ديال زد بلس اف ديال ايكغيك اللي هي اف ديال الفا اي بلس اف ديال بيتا جي. والشرط الثاني اللي هو الا عندنا ان سكالير الفا كينتمي لك و اكس كينتمي ل او، فاف ديال الفا اكس كيساوي الفا اف ديال اكس. نخدمو هنا اللي تعطينا هي الفا اف ديال اي بلس بيتا اف ديال جي، فاف ديال اكس هو هذا سامبلوم. فباش نعبروا على اف ديال اكس خصنا فقط نتلاقاو اف ديال اي و اف ديال جي. دابا من هاد الشكل تيبان لكم بان اش كنديرو دابا هنايا، كنديرو فقط اون سامبل روتاسيون بواحد لونغ ديتا، يعني اف ديال اي و اف ديال جي كيبقاو كينتميو للسباس اي و جي، حيت كنديرو الدوران لونغ ديتا ولكن كنبقاو في الميم سيرفاس. يعني اف ديال اي و اف ديال جي كينتميو كذلك لو فيكت ديال اي و جي. وإلا كانوا تنتميو للفيكت ديال اي و جي فاف ديال اي كنتي تكتب بحال هكا، و اي و جي هو اون فامي ليبر بلس جينيراتريس ديال ار 2، فاف ديال اي تكتب ا11 اي بلس ا21 جي، بحيث ا11 و ا21 هما تنتميو لك دي سكالير، و اف ديال جي كتساوي هي ا، حيت قلنا بان شاك فيكتور تكتب دون مانيير اونيك في واحد لاباز، خاص هاد لي نومبر يكونوا مختلفين لهادو اللي نديرو دابا هنايا. فهي ا 1 2 اي بلس ا 2 2 جي، كتشوفوا مختلفين، هذا وهذا مختلفين مع هذا وهذا، حيت اي و جي اون باز، ولا باز اي فيكتور كينتمي لداك ليسباس اللي كيونجوندري با ديك لا باز كيتكتب دون مانيير اونيك، فهاد لي نومبر خصهم يكونوا مختلفين على بعضياتهم. دابا بقينا نلقاو هاد لي نومبر الفا 1 و الفا 2 و ا 2 و ا 2 1 و ا 2 2. قبل ما نلقاوهم اوريك كيفاش نحولوا هاد الكتابه لغوبريزونطاسيون ماتريسيال. فقط كنديرو ام ديال اف في واحد لاباز اي جي اللي عندنا هنايا كيساوي اش، كنكتبو هنايا اي و جي، وهنايا اف ديال اي وهنايا اف ديال جي. كنعمر هاد الجدول بحال شكل تاع شي جدول، هنايا ا 1 يعني ليني 1 كولون 1، ليني 2 كولون 1 اللي هما هادو، بحيث اف ديال اي عندها سكالير لاصق مع اي هو ا 1 وعندها سكالير لاصق مع جي اللي هو ا 2 1. اف ديال جي عندها سكالير لاصق مع اي اللي هو ا ليني 1 كولون 2، وعندها سكالير لاصق مع جي اللي هو ا 2 2. بكل بساطه هادشي كندير.
كنشدو هادو كنحطوهم افقيين هنايا، كنشدو هادو كنحطوهم افقيين هنايا. دابا خصنا نلقاو هاد اف ديال اي و اف ديال جي وهاد لي سكالير. كيفاش نديرو؟ نعاودو نرسمو داك الشكل اللي درنا في الاول، نحاولو نلقاوهم بكل بساطه. فانايا نديرو جي و اي، ونديرو اون بتيت روتاسيون لاف ديال اي و اف ديال جي بالزاويه تيتا، باش يكون عندنا بحال الشكل واحد الفيكتور هنايا اف ديال اي داير بواحد الزاويه تيتا، و جي كذلك حتى هو داير بنفس الزاويه تيتا. وهذا فكما كنشوفو بان اف ديال اي فيكتيفمون كينتمي لا باز اي و جي. خصنا نلقاو فقط هاد المسافه شحال كتساوي وهاد المسافه شحال كتساوي. باش نلقاوها غنخدمو التيوريم ديال الكوسينوس والسينوس. فعندنا هاد المثلث هذا وهاد الزاويه تيتا، فكنعرفو بان كوسينوس تيتا شحال كتساوي، هي هاد المسافه هادي اللي هي اف ديال اي مقسومه على هذا. شنو هو هاد المسافه هادي؟ شنو هي اي مقسومه على، حيت هاد المسافه ما كتغيرش، حيت هاد المسافه ملي كندور هاد الفيكتور هذا كندورو فقط بواحد الزاويه تيتا، فكيبقى ماشي مثلا كنشدوه وكنلصقوه بحال هكا ولا كنمسحوه، كنخليو نفس بحال شي مستوى دابا دورناه. هاد المسافه غتبقى هي، ولكن الاسقاط ديالها ما غاديش يكون هو غتكون هي اف ديال اي. فإلا بينا اف ديال اي النورم ديالها كوسينوس تيتا اي كيساوي اف ديال اي النورم، والنورم ديال اي شحال يساوي؟ هو واحد. كنعرفو بان النورم ديال اي هو واحد. هذا فيكتور، هذا الاسباس كيتسمى اسباس اوكليدي، حاله خاصه في الاسباس فيكتوريال. داكشي النورم ديالو كيبقى ثابت وتيساوي واحد. فالنورم ديال اي كيساوي واحد كوسينوس تيتا كتساوي النورم ديال اف ديال اي اللي كيساوي ا ان. هذا هو السكالير اللي كنضربوه في اي باش تيعطينا ا ان. نتمنى تكون هاد القضيه واضحه. بقى دابا نتلاقى اف ديال جي، غنخدم بنفس الطريقه اللي هي سينوس تيتا كتساوي اش المقابل اللي هو هذا اللي هو اف ديال جي سكالير مقسوم على هاد المسافه اللي هي اش اي اللي هي كتساوي سينوس تيتا في اي كتساوي النومبر هذا اللي هو ا ليني دو كولون ان، وهذا كتساوي واحد. دونك سينوس تيتا كيساوي ا دو ان، ولقينا بان كوسينوس تيتا كيساوي ا ان. فنجيو هاد القيم هادو كنعوضهم من هنايا باش نلقاو الاخرين بنفس الطريقه. باش نلقاو ديال جي نفس الطريقه كندير الاسقاط هنايا. هاد القيمه كتعطينا هي كتلقاو بان هاد الفيكتور مغير القيمه ديالو. فإلا بينا هاد القيمه هادي هاد المسافه هادي كنلقاو بانها هي موان سينوس تيتا، حيت النورم كيغير القيمه ديالو. كنلقاو بان ناقص سينوس تيتا كيساوي ا دو ليني ان كولون دو، وكوسينوس تيتا كيساوي ا ليني دو كولون دو. دي خيطه باش تلقاوها نتوما نفس الطريقه اللي درنا هنايا ديروها في هنايا. فما تجيو ديرو ريبريزونطاسيون ماتريسيال ديال لابليكاسيون لينيير اللي هي الروتاسيون، تلقاوها هي سينوس تيتا عفوا كوسينوس تيتا سينوس تيتا موان سينوس تيتا كوسينوس تيتا. هذه هي التعبير بكل بساطه. نتمنى يكون هادشي واضح. دابا ندوزو لريبريزونطاسيون ماتريسيال ديال اون دابا ندوزو للريبريزونطاسيون ماتريسيال ديال اون ابليكاسيون لينيير من واحد ليسباس او لواحد ليسباس او بريم اللي كون ديمونسيون ديالو فيني والنومبر ديالو كيلكونك. شوفوا هو ان، وكنمشيو واحد لابليكاسيون واحد ليسباس فيكتوريال اخر الديمونسيون ديالو هو بي. نكتبوها بحال هكا مثلا عندنا واحد ليسباس فيكتوريال او فيغ ان اسباس فيكتوريال اخر او بريم، فنفس الكوركا
واحد لابليكاسيون اف. هاد لاباز هاد الاسباس فيكتوريال عنده واحد الباز او ان حتى ال او ان، وهاد الاسباس فيكتوريال بريم عنده واحد لاباز ابسيلون ان حتى الابسيلون بي. ف الا نكتبو اف ديال او ان هي ا ان ان ابسيلون ان بلس ا دو ان ابسيلون ان بلس ا تروا ان ابسيلون تروا حتى ل ا بي ان ابسيلون بي. اف ديال او دو هي ا دو ligne 1 colonne 2 epsilon 1 plus A ligne 2 epsilon 2 colonne 2 epsilon 2 plus A ligne 3 colonne 2 epsilon 3 حتى ل A ligne B colonne 2 epsilon. غنبقاو غاديين بحال هكا حتى ل F ديال او ان اللي هو A colonne ligne 1 colonne N epsilon 1 plus A ligne 2 colonne N epsilon 2 حتى ل A ligne B colon n epsilon p. فلا ريبريزونطاسيون ماتريسيال ديال هاد التعبير غيكون بحال هكا. كنجيو كنديرو واحد القوس كنرمزو بعدا اف ديال اف في لاباز او اي ابسيلون اي. هنايا كنديرو اف ديال او ان حدا اف ديال او دو حدا اف ديال او تروا حتى بطبيعة الحال اف ديال او ان. والخط الاخر هنايا غتكون ابسيلون 1 ابسيلون 2 ابسيلون 3 حتى ابسيلون بي. ففي هاد البلاصه نديرو ا 1 1 لان ليني 1 كولون 1. بكل بساطه كنشدو اف ديال او 1 هاد لي سكالير اللي كاين هنايا كنحطوهم افقيا هنايا. شفت هادو دابا الاولانيين غنحطهم هنايا غتولي ا 1 1 هي هادي ا 2 1 هي هادي ليني ا 3 1 حتى ل ا بي 1 يعني بي لين و ا كولون. هادو هما كنرمزو ليها ب اف ديال او 1. كنحطو لي سكالير اللي حدا كل فيكتور ديال مجموعه الوصول لا باز ديال مجموعه الوصول كنحطو وحدها لي سكالير اللي كل واحد لاصق حداه وفوقين بحال هكا. كنمشيو لاف ديال او 2 كذلك كنحطو هذا ا 1 2 ا 2 2 ا 3 2 حتى ل ا بي 2. اف ديال او 3 كذلك اف ديال حتى الاف ديال ان نفس الشيء ا ليني 1 كولون ان ا ليني 2 كولون ان حتى ل ا ليني بي كولون ان نفس الطريقه. فهادي كتسمى اون ريبريزونطاسيون ماتريسيال ديال اون ابليكاسيون لينيير من واحد لا باز او اي لواحد لا باز ابسيلون اي. وهاد التعبير كذلك نقدروا نرمزو ليه بعض المرات تنرمزو ليه بحال هكا. كنديرو واحد جوج تاع الخطوط افقيين كندير هنايا اف ديال او 1 فاصله اف ديال او 2 فاصله تال اف ديال او ان بحال هكا. هذا الكولون الاول الكولون الثاني الكولون الثالث حتى الكولون ان. هاد الرمز كذلك تيكون بكل بساطه. فدابا غادي نشوفو واحد التيوريم مهمه بزاف للجبر لينيير اللي هي هادي. نحطو مجموعه الانطلاق ال ديال او بريم فواحد لوكوركا فيغ لي ماتريس لا عفوا لي ماتريس ام بي ان فواحد نفس لوكوركا. هنايا اف لي زيليمون ديال هاد ليسباس هما لي زابليكاسيون لينيير اف، وهنايا لي زيليمون ديال ام بي ان هما لي ماتريس ام. نسميو مثلا اوكي ام دو اف لي ماتريس اسوسيي لهاد اف. فالابليكاسيون اللي غتكون تدينا من هاد ليسباس لا ليسباس هي لابليكاسيون ماتريسيال. دابا بغينا نشوفو واش هاد لابليكاسيون ماتريسيال هي اون ابليكاسيون لينيير. بكل بساطه نطبقو دوك الشروط اللي درناهم في ديك الفيديو الاول. هما ناخدو دو زيليمون اف جي كينتميو ل ال او بريم فواحد الكوركا، ونشوفو بان ام ديال اف بلس جي واش كتساوي ام ديال اف بلس ام ديال جي. نديرو دابا دغيا في الرمز ديال هاد التعبير هذا شنو هو هذا
f ديال E1 plus fg ديال E1 virgule f ديال E2 plus g ديال E2 virgule حتى f ديال E1 plus g ديال En عفوا En. التعبير هذه هي m de f plus g. كنعرفوا بان ريبريزونطاسيون ماتريسيال ولا الصوم ماتريسيال الجمع تاع لي ماتريس هو تيرم يعني نفس اللي تجمع العدد اللي كينتمي لنفس الليني ونفس الكولون مع العدد اللي كينتمي لنفس الليني ونفس الكولون. فهاد لاصوم نقدروا نفرقوها لدو ماتريس ياك بعدا، حيت هادي كتساوي اف ديال او 1 فيرغول اف ديال او 2 فيرغول حتى اف ديال او ان بلس اف جي ديال او 1 بلس عفوا جي ديال او 2 حتى جي ديال او 1. وهذا التعبير هو ام ديال اف بلس ام ديال جي بكل بساطة. فالشرط الاول محقق. الشرط الثاني راه ساهل، هو هذا. خصنا ناخدو واحد النمضة الفا كتنتمي للكوركا ونشوف بان ام ديال الفا في اف كيساوي الفا ام ديال اف. نفس الطريقة باش نهضرو عليها، عندنا ام ديال الفا اف كيساوي اف دو الفا او 1 اف ديال الفا او 2 اف ديال الفا او 3 حتى اف ديال الفا او ان. وحده دي اون ابليكاسيون لينيير، هذه كتساوي الفا اف ديال او 1 الفا اف ديال او 2 حتى الفا اف ديال او ان اللي كتساوي الفا اف ديال او 1 اف ديال او 2 حتى اف ديال او ان اللي هي الفا ام دو اف. عفوا فالشرط الاول الشرط الثاني محقق. دونك لابليكاسيون ماتريسيال هي اون ابليكاسيون لينيير. دابا باش نبينو بان هاد ليسباس مع هذا التنيزومورف خصنا نبينو بان هاد لابليكاسيون بيجيكتيف. باش تكون هاد ليسباس هذا ايزومورف مع ليسباس الاخر خصنا نبينو بان هاد لابليكاسيون لينيير زائد هاد لابليكاسيون ام بيجيكتيف. باش نبينو بان ام والسيرجيكتيف. التعريف تاع السيرجيكتيف شنو هو؟ مهما يكون مثلا واحد ا بي ان كا كينتمي ل ام بي ان ابليكاسيون لينيير اي matrice كتنتمي للنصون تاع لي ماتريس il existe واحد ليليمون f كينتمي ل ال او بريم هاد الكوركا بحيث m de f كتساوي a p n داك الكوركا. دا هو الديفينيسيون ديالها بكل بساطة. هادي راه ايفيدون. علاش؟ الا خدينا واحد ليليمون a p n تينتمي لكا كيفاش كنتي تكتب هو A11 A21 حتى ل A P1 A21 عفوا A12 A22 حتى ل AP2 و AN1 عفوا AN A2N حتى ل APN. وهذا شنو مر في واحد عفوا لا طبيعة الحال في واحد لاباز إبسيلون A إبسيلون 2 حتى ل إبسيلون P. وكذلك هادو تيمثلو اون ابليكاسيون لينيير بحيث السطر الاول هو اف تاع او 1 هذا اف ديال او 2 حتى اف ديال او ان. فما يمكن لك تقول واحد لابليكاسيون واحد الماتريس الا لديجا كاينه اون ابليكاسيون لينيير كتمثلها. اي ابليكاسيون لينيير خدنا عليها اون ماتريس غتعطينا اون ماتريس اسوسيي لديك لابليكاسيون لينيير. فإل évidemment que A P N دوكا تنتمي ل M P N وهاد لونسوم ديال لي ماتريس كيجي هاد الفاريابل تاع لي ماتريس حيت M ديال P N.
فالام ديال اف كتساوي التعبير هذا، تنقولوا بان جينيراتريس، حيت ميمكنش تكون اون ماتريس الا كانت اسوسي لواحد لابليكاسيون لينيير. فالونسومبل تاع لي ماتريس ام دو اف كيساوي ا بي ان. نتمنى تكون هادي واضحه شويه، باينه بينهم. ميمكنش تقول اون ابليكاسيون اون ماتريس الا كانت اون ابليكاسيون لينيير اسوسي ليها. اذا فالونسومبل تاع لي ماتريس ما هو الا اون ايماج باغ اون ماتريس كنرمزو ليها ب ام دو اف لواحد لابليكاسيون لينيير. دونك حنا درنا سيرجيكتيفيتي. لانجيكتيفيتي باش نبينو بان ام انجيكتيف نخدمو واحد التيوريم اللي شفناها شحال في الفيديوهات الاولين. نقولو بان واحد لابليكاسيون لينيير ام انجيكتيف كيفالون كو لو كير دو ام كيساوي زيرو. فنخدمو بعدين نبينو الا بينا بان الكير دو ام كيساوي زيرو دونك ام انجيكتيف. ناخدو اف كينتمي لو كير دو ام، ما عرفناش شحال كيساوي، وغادي نديرو ام دو اف، و ام دو اف كيكون تكتب بحال هكا فواحد لاباز او اي لواحد لاباز ايبسيلون اي. هذا او اي ديال او ايبسيلون اي ديال او بريم، بحيث اف كينتمي لكور دو ام. دونك هنا يكون عندنا لي زيرو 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 زيروات ابسيلون ا ابسيلون دو هنا ابسيلون بي. وهاد السطر شنو هو اف ديال او ان، هاد السطر الثاني هو اف ديال او دو، وهذا هو اف ديال او ان. فكما كتشوفوا بان اف ديال او ان كيساوي زيرو، اف ديال او دو كيساوي زيرو، حتى الاف ديال او ان تيساوي زيرو. بالتالي فان اف هذيك الابليكاسيون لينيير كتساوي زيرو، دونك لو كير دو ام كيساوي زيرو، حيت ليليمون الوحيد اللي كتنعدم فيه ديك لابليكاسيون لينيير هو زيرو. باش كنبين كنبرهنو على الابليكاسيون بان ام كتساوي انجيكتيف. وبالتالي واخيرا فان ام هي سيرجيكتيف بلس انجيكتيف، دونك il est bijectif بطبيعة الحال. دونك effectivement هاد الخاصية درنا ديك الساعة اللي كتربط لينا بين لونسومبل تاع لي زابليكاسيون لينيير و لونسومبل تاع لي ماتريس هو ايزومورف. هاد التيوريم هادي فوندامونتال في الجبر لينيير. غنخدمو في ملي نزيدو مثلا ان شاء الله في فيديوهات اخرين ملي ندخلو مثلا دياغونيزاسيون تريكونيزاسيون وهاد التويشيات هادو غتبان بوضوح بان لونسومبل تاع لي زابليكاسيون لينيير و لونسومبل تاع لي ماتريس واحد الشيء. كذلك ما نخدمو التمارين نقول لكم بينو لو غون مثلا ديال ا كيساوي لو غون ديال اف، حيت لونسومبل تاع لي زابليكاسيون لينيير و لونسومبل تاع لي ماتريس. بهاد التيوريم ما درنا راه بينا. شكرا على المتابعة. سلام.